السلام عليكم. نولي هاد واحد زعما هاد appartement في troisième étage، résidence fermée، calme، sécurisée، واحد la vue فيها واعرة، فيها deux chambres، salon، cuisine équipée. هي deuxième main صراحة، هذا هو اللي كاين. مشمشة مزيان، مهوية، يعني تقدر تبقى في الدار حتى شهر ما يجيكش الملل من هذيك la vue اللي كاينه من الدار. Bon، هذا واحد ال chambre الاول، هنا كاين واحد ال séjour، وهذا salle à manger، هي هذه هنايا كاينه في المراح. غنزيدو غادي نلقاو ال salle de bain، حداه une autre chambre، هي هادي. المهم ال salle de bain، chambre عندها ناموسية، عندها بلاكار ديالها، وهذا la vue هنايا واعرة. كيف ما قلت، يمكن لك يعني تبقى هنا حتى شهر ما يجيكش الملل، ما يجيكش الملل. هذه هي هذه. Bon، غنزيدو شوية، غادي نلقاو هنايا الصالون، وهذا الدخلة، واحد البلاكار هنا حاطين فيه حويجات. Bon، ال cuisine équipée راه هي هادي، cuisine équipée. شوفوا la vue هنا كي دايرة، تبارك الله. Appartement تحت شعار لا للملل، هذا هو اللي نقدر نقول. قال لكم ها هو صد المنصير. صراحة appartement غزاله، deuxième main، ولكن راه كاين شي بلايص صراحة ما تلقاش بحالهم. هادشي اللي كاين في هاد l'appartement. مرحبا بك.